ولا حتى les facebookeurs ولا في تيك توك، شوفوا تصاور ما عندهم حتى معنى تاع les artistes ولا تاع فنانين اللي منهم ديدين كلاش، فوبيا، زادكا، تراب كينغ، وماشي غير في مجال الراب، في كل المجالات. يعني يديروا دعايات ولا اشاعات ينشروا باللي فلان توفى، ولاو يمدوا الخبر هذا تاني بلا مصداقية وبلا حتى يتحققوا. كيما ديك خطرة شفناهم في الضربة تاع قالوا بلي راهو في السجن. واش راني حاب الحق يا خوتي، ما تزيدوش تامنوا ولا ديروا خلاص، تامنوا عباد ما عندهم حتى معنى ولا ما عندهم حتى محل من الاعراب كيما نقولوا. وهذا ما كان واش حبيت نقول لكم خوتي، راح نعوضكم، راح نعاود نولوا هذا الفيديو راح يكون انطلاقة، نعاودو ندير لكم les vidéos دائما كالعادة، كنشرب على فيديو في السمانه. وان شاء الله دعمونا خوتي، partagez هذا الفيديو لحقوه ال maximum باش نشوف بلي مازال كاين عباد محبين يعني يخدموا محتوى انتاجو الانتاجية.